السلام عليكم متابعينا الكرام، اهلا وسهلا فيكم بقناة كوليكشن مروان بهالفيديو المميز. الاطفال مروان، تالا، جاد، حمزة، حتى إيلا حبوا يجيبوا هدية للماما ومفاجأة. يعني هي مفاجأة وتقدير ل يعني جهودها وعذابها معانا. فأنا قالوا لي بابا لازم نجيب هدية، فأنا اللي اخترت الهدية صراحة. حسيتها مميزة جديدة، فكرة حلوة بالبيت. طبعا أنا حبيت إني شارككم بهالفيديو هذا، إنه نفكها سوا. تمام، نشوف مع بعض هاي الهدية، خليها تكون مفاجأة إلكم وللأطفال. تمام. نشوف شلون بدنا نفك، شلون بدنا يعني نطبقها، شلون بدنا نركبها، شلون بدنا نستخدمها، آلية عملها. تمام، وانتم يعني توقعوا شو بيكون موجود هون. عجب، تشرف. يعني مثلا هون مكتوب عنا ووتر تانك، خزان مياه مثلا. هذا بيمة خزان. شوفوا شو في عندي هون، روبوت، إشارة روبوت. تمام، يلا خليكم معنا، رح فك. تمام، ونشوف مع بعض البعض. يلا. طبعا يا جماعة، قبل ما نفتح الهدية بتمنى اللي ما اشترك بالقناة يشترك، واللي ما فعل زر الجرس يفعل لنا اياه، ويحط لنا لايك على هالفيديو، ويكتب لنا بالتعليقات شو رأيه بالهدية. تمام، ويلا نبلش. يلا، راح نبلش طبعا من فوق. مثل ما شايفين في عنا لزاق. راح نفتح من هون من الجناب. ها، راح نقرب لهون. تمام، هي فتحناه من الجناب. راح نفتح ها، وهيك. تمام، يا سلام. هاي الكرتونة الخارجية. ها، هاي إلى إيد. أنا عم بفتح لحالي مشان تكون مفاجأة للأولاد. هاي الكرتونة فاضي، خارجية. أها، بنحطها مع جنب. تمام. هلا هاي الكرتونة، ما بعرف إذا بتوحيك ولا شي. تمام. هلا راح نفكها من هون. في هون عنا الأوبن. هلا هون. تمام. هلا هيك. أيوة. تمام. يا سلام، إن شاء الله تكون هدية مميزة. وهي شكل الدائري، وهذا الكتالوج. تمام، طبعا مكتوب عليه الماركة، ولساتنا عم نحكي على إشارة الروبوت. هاي هي الهدية. شوفوا شلون. هذا الروبوت سوبر جاي. هذا خلينا نقول المكنسي الروبوت. هاي بتقوم بعملية التنظيف. منتشرة كتير، وفكرة حلوة كتير، وبتساعد شوي بالبيت. يعني اللي عنده أطفال كتير ممكن يستخدمها. هلأ رح نطبقها ونشوف آلية عملها وشلون بدها تشتغل بالبيت. تمام، وإن شاء الله تكون هدية مميزة. بتمنى إن شاء الله هالفيديو هذا إذا عجبكم، يا ريت نحاول نعطيه لايك. شوفوا شلون. تمام، رح أنا طالعهم قطعة قطعة. تمام، صراحة رح نتعلم مع بعض. هذا شو هذا قاعدة الشحن. هلا بنفكه، رح نطالعهم أول شيء من الكرتونة. تمام. طبعا هون في عنا ريموت كنترول. تمام، هذا رح نخليه، ما رح نطالعه. عم نتعرف على الأجزاء مع بعض. في عنا الأدابتر، هذا الترانس. شوفوا هون هدول كمان الإشارة. طيب رح نشيل هاي لهون. نحطها هي هيك. تمام، مشان ما تضايقنا. هاي قاعدة الشحن. وهذا مثل ما قلت لكم، هذا خزان المي. شايفين؟ هذا خزان المي. طيب راح نشوف طريقة التركيب. هلا بالنسبة لعملية التركيب لازم يكون في عندي أنا هون بالمينو خطوات التركيب. تمام. طيب هلا راح نفك هون من الكيس. بسم الله الرحمن الرحيم. نفكها شوي شوي بحذر. يا سلام، شايفين؟ هاي الماركة هون، وهي. تمام. هلا شو بدنا نساوي؟ بدنا نحاول نشوف هدول وين بيتركبوا. هدول لازم يكونوا من تحت.
يعني شي جديد، وأنا بالنسبة لإلي أول مرة صراحة بركب هيك شي. هاد شايفين هدولي اللي بتمسح، والله أعلم. شايفين يمكن مكانه هون، هون شايفين هاي مكتوب حرف الآر رايت، وهي حرف اللام ليفت، يسار يمين، يسار يمين. رح احاول بحذر اني احطها. شوفوا حتى هون شايفين في شغلات كتير، وخاصة بهيك شغلات انه ممكن اول مرة الواحد بس في اشارات. يعني مثلا هو مكتوب حرف الآر، شايفينه حرف الآر معناته لازم يركب هون. شايفين ركبت هون. كمان هون في عنا شوفوا شلون. هلا هون في عندي حرف اللام مكتوب عليها هون، يعني ليفت، وهون حرف اللام معناتها هي لازم تركب هون. حتى والله اعلم في عندي تنتين احتياط، لانه مكتوب كمان هون حرف الراء رايت، بجوز ما يكون واضح بس هون رح احاول اقربه رايت، وهون حرف الليفت اللي حرف اللام يعني بس فقط. تمام، هدول والله اعلم احتياط، والله اعلم. هذا نحن رح نركب لانه ما في لهم اماكن. هلا هون ليفت، هي هون. تمام، رح نحاول نحطها. تمام، شايفين؟ تمام. هلا في عندي خزان الوقود، عفوا المي. هاي ما بدها شو اسمها. ها شايفين هون؟ هذا هون في خزان، هاد في خزان هون. شايفين؟ هذا الخزان حتى شوفوا شارحين هون كيف منفكه، كيف منحط فيه هون. شايفين الخطوات، عملية تنظيفه يعني حتى وقت بيتوسخ هي خطوات شو بدنا نفضيه. تمام، يعني كل شيء مكتوب، كل شيء مكتوب. ثواني يمكن هيك. تمام، اوكي. هلا في عندي الادابتر. الادابتر شايفين هي قاعدة الشحن صح، بس خليني بس اشرح لكم شغلة. لانه هي طبعا يا شباب ما بتعتمد على التوصيل المباشر للكهرباء، بتعتمد على الشحن. تمام، الشاحن تبعها 19 فولت، الشاحن تبعها 19 فولت. اذا هي قاعدة الشحن. تمام، وين مأخذ الشحن؟ وين مأخذ الشحن؟ هون شايفينه. معناته الادابتر هاد وين لازم نحطه؟ هون. اذا هي عرفنا شغلة. شايفين هذا الشاحن هيك، وهي القاعدة هيك. تمام، هلا هذا وين نحطه؟ نحطه بالكهرباء. طب رح احطه بالكهرباء ونشوف. عجب، استنوا شوي. طبعا نحن هون عم نتعلم على هاد، وبنفس الوقت عم نطبق الهدية. ان شاء الله كل شيء عم يتفرج على هذا الفيديو يجيب وحدة مثله. طبعا ما عم بيقولوا نحن عم نحرض النسوان انه تطالب بهي المكنسة، لانه هذا الروبوت شوي غالي. طبعا لسه في ماركات اغلى. تمام، شوف شلون ضوء الاخضر اشتغل، معناتها صار في عندي. تمام. طيب هلا هي المفروض كروبوت لازم وقت تخلص شغل تجي لوين؟ على القاعدة تبعها تشحن لهون. فانا هلا كيف بدي اخلي. لحظة يا جماعة، اذا بتريدوا خليكم معنا. شايفين هدول التنتين؟ هدول هن لازم يجوا يقعدوا هون. تمام، هدول لانه موصولات مع البطارية. تمام، الشحن. يعني المفروض هاي تيجي هيك.
هاي هاي شايفين هيك، والله اعلم ان شاء الله. هيك ها تشارجنج، عم بلشت عملية الشحن، حتى عم بتحكي الخطوات اللي عم بتقوم فيها. شايفين هلا عم تقوم بعملية الشحن مع وميض هذا الضوء. شايفين تمام. هي بجوز تكون جديدة مثلا، ما يكون مشحونة كتير، فيها شحن بس ضعيف. نحن راح نخليها بس دقيقتين لحتى نشوف نتفقد الأغراض اللي هون. شوفوا شو مع فلتر، هذا بيجي فلتر إضافي، هذا لخزان المي. تمام. طيب هلا بما انه هنيك في خزان مي، معناتها شو هذا؟ معناتها في هذا خزان اضافي. تمام، خزان اضافي للمي. شوف مزبوط نفسه ابدا. شوفوا شلون. شايفين حتى هاي، شايفين هاي حاطينها وحده اضافيه، تنتين، يعني بكل شيء حاطين تنتين تنتين. تمام. شوفوا على هون، شايفين رمز الحنفيه مكتوب، راسمين رسمه حنفيه هون انه خزان المي. انا بفتحها هيك، وين هي؟ شايفين هذا هون انا بحط المي وبسكره باحكام. تمام، وبسكره باحكام. في شيء تاني مثلا ما مكتوب، حتى هون لاحظين كانه في صمام هون. شايفين في صمام، هي عمليه فتح والتسكير. معناتها خلينا نشوف. طبعا هذا جهاز التحكم. تمام، جهاز التحكم ببين آلية العمل. كل كبسة مكتوب عليها، مثلا هون تشغيل، هي قائمة، هي مثلا كبسة بس مسح، هي تنظيف. بس كمان في شغلة صغيرة هلا أنا لاحظت بالخزان، خليني فكه بس بعد إذنكم، خليكم معي شوي. وين الخزان؟ هي الخزان هون. راح فكه شوي وطالعه. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا هذا الخزان يختلف عن هذا الخزان. كيف؟ أنا هلا ما بعرف. هلا أنا بالنسبة لي هيك، هلا في خزان والله اعلم وقت بدها تمسح هذا بتستخدمه، معناتها مو اضافي. هذا غير هذا وقت انا بدي احط مي وامسح الغرفه، بحط مواد تنظيف مع مي، بحط هذا الخزان. تمام. وهذا وقت انا بدي شو كنس، ليكون في فلتر. طبعا يا جماعه هلا بالنسبه لعمليه الشحن في شغله لازم ننبهكم عليها. هلا هي إلى قاعده شحن. تمام. طيب هلا بالنسبه لقاعده الشحن انا فيني استغني عنها. كيف يعني؟ يعني هذا الادابتر هون انا شلته. تمام. هون في عندي، شايفين هون مع مفتاح التشغيل، في جنبه كمان جكة مشان انا اذا بدي اشحن فيه. يعني مثلا حطيت هيك، شوفوا شايفين اخذ الشحن. تمام. بما تاخذ شحن انا راح فك الخزان وحاول اعبيه مي. تمام. هذا هو الخزان، شايفينه؟ هاي من تحت مشان تمسح. انا هذا الخزان راح اعبيه شوية مي. هاي مي. انه هاي مثل ما قلنا بتكنس. تمام. حاج مي. طبعا هون كمان يا جماعة مو بس بنحط مي، طبعا اذا كان عندي مواد، الى مواد تنظيف مثل ما بدك تمسح الارض. طبعا ستات البيوت هن بيعرفوا القصص هاي. وهي سكارة الخزان. تمام. انا هلا برجع لهون. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب هلا هيك عبينا الخزان. جهاز التحكم، يلا يا جماعة راح شغلها أنا. تمام. ونشوف شو بتكنس وبتمسح بنفس الوقت. تمام. راح بس أول شيء مشان تبين عليكم راح أحط لكم شوية شاي بالأرض، لأنه الأرض بيضة مشان تشوفوا. ما راح نكتر. بس مشان. تمام. حط هون هيك. تمام. إنه مبين لون أسود. تمام. تعي بابا هيك. إيه لا مبسوطة عليها، فكرتها لعبة أو سيارة. تمام. هلا أنا شو راح ساوي؟ راح أعطيها أمر التشغيل.
طبعا جهاز التحكم تشغيله عادي يعني مثل اي جهاز تحكم لاي آلة. شغلنا. شايفين يا جماعة؟ شوفوا بس لحظة خليكم معي. شوفوا هون شلون الحساس لما بتصطدم بشيء تاخذ امر حركي وبترجع. شايفين شلون بتصطدم بترجع. انه في شيء صدمت فيه معناتها في شيء غلط. ستات البيوت من هلا جازوا الطلبات. شايفين؟ انا قصادا خليناها تروح لهونيك. نحن اساسا المسح هو تحت الديوان اللي بيعذب بالزوايا، بينما قدام بالفسحه ما بيأثر. شايفين؟ رح نروح نشوف وين صارت. وينها؟ ها اجت. شايفين وهنيك هديك اهم زاويه، هديك 90 درجه. شايفينها تحت الستاند. شايفين شلون شايفين؟ هاي الزاويه كمان ميته تعتبر. شايفين شلون؟ برجع بقول لكم انا حطيت بالخزان فقط مي. هي في انت تحط نفس اللي بتمسح فيه ستات البيوت المعطرات وهالقصص هاي، تمام؟ فيك تحط الخزان، تمام. طبعا يا جماعه بتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا يا شباب تعالوا لرايكم، تعالوا شوفوا المفاجاه هي اللي قلت لكم عليها. شو هاي؟ شو رايكم فيها؟ حلوه. شو رايك فيها ايلا؟ حلوه اكيد. طبعا يا جماعه ايلا عجبتها. بتمنى ان شاء الله الجميع يحطونا لايك على هذا الفيديو، واللي ما اشترك عم بيشوفنا لاول مره يشترك. بنشوفكم فيديوهات جديده. باي باي.